السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من ورشة ابو تحسين الهندسية. هاي كوريلا بيها ضعف سحب، ما بيها. اغلب الناس هاي اللي تشتغل ينظف البخاخة شكل injector ويصعده مرة ثانية، ما ينظفها بهاي الطريقة، يعني اكو ترسبات جوا داخل يم الابرة. هسه راح هاي طريقة نظفنا اثنين وهاي الثالثة، هسه راح نراويكم. هنا والله صبر لي كابتن. هاك هاي من يم الابرة مال، هاي من يم الفلتر، هاي من الفلتر من فوق، هاي الفلتر. زين، هسه راح امسح هاي المنطقة، هاي نظيفة بيضة على الجهاز، وراح انطي من هنا محلول بالغير. وش راح يطلع من عنده ظاهر. باوع شو يطلع من عنده ظاهر. طلع قهوة على حيلها تطلع. قهوة على حيلها تطلع. مثلا أربعتهم. بعد لا يفيد بيت مام، ولا يفيد فلتر، ولا يفيد كل شيء. اغلب الاخوان يقدر يروح يجيب تخم بخاخات وتعال. يجي بهاي الطريقة، يجي بالتنظيف، يجي ويرجع طبيعته ويرجع ان شاء الله كل شيء ما بيه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.